L'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. راني في مليانة دوكا، الحمد لله ربي قدرني وصلت بخير وعلى خير باش نجي نعزي العائلة الجزائرية اللي راهي على جالها كاع رانا حزنانين على خونا جمال. الحمد لله، ربي يرحمه ربي يرحمه. وحياة معايا الفحله، قلت لها روحي نروحو، قالت لي bien sûr. جيت على جالك، اقعد هكا كيما راه. واسمك بكي. وجينا ون دار la surprise. قال لهم، قال لك اروح نهبطك تتعشى، قال لك لا لا، قلت له لا لا. ماشي قلت له انا، قلت له ما تبقيش روحك، ما نديرش راسي. ربي يعطيك ما راك متمناه في حياتك. ربي يخليك. ان شاء الله يا ربي، الحاجة اللي راك متمنيها في حياتك ربي يحققها لك. يا ربي يجيب ساعة الخير ان شاء الله. يا عمر يا les hommes.